عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ انا وجدت معكم واحد شوية العسل. راكم عارفين تبارك الله ما شاء الله رمضان تنحتاجوا العسل، البريوات، ندهنوا به، يعني اي حاجة. عندي قالب السكر، عندي الحامض، الطريقة اللي تنصايبوا بها انا، عندي القرفه والبابيان. بابيان المهم هادي هادشي اللي تندير فيه انا. وعندي هنا في كوكوط ايطرو ونص تاع الماء، غندير ايطرو ونص تاع الماء. نشعل هاد البوطه. حنا ملي نصاوبو في الدار عارفه اشنو فيه، واقتصادي ويدي معايا حتى الوقت ما بغيت انا. ها هو غندير القلب السكر، نديرو نخليه مع السكر دغيا غيهبط. عندي هاد القرعة هادي، ندير قياس تاع هاد القرعة قريبه خليتها غسلتها، غنغسلها اللي غندير فيها. الله ايطرو ونص، شوفوا شحال دارت كوكوط، شوفوا تبارك الله. شوفوها هو دابا يلاه بدات، باقا كاع ما طلعت فيه الغالية، يلاه داب السكر. ها هو تبارك الله، شوف دار كوكوط على قدها. ندير دابا تا شي ولاتي غير شو تبارك الله اش كنتي داير، شتي غادا تيتقال، غادا ويتقال. خليه بحال هكا دابا حتى يشد راسو مزيان. بعد ما وجدها هو شتو تبارك الله قبل البرمرة عمرات. شوف الشكل النهائي ديال العسل ديالنا، ها هو بالصحة والراحة.